السلام عليكم، مرحبا بكم في اول حصه ديال انفورماتيك دو جيستيون. هاد الحصه هادي غادي نشوفو فيها لا بروميير شابيتر اللي هي لا ميثود موريس. بالنسبه لهاد لا ماتير هادي كاين فيها 4 ديال لي شابيتر. كاين لا بروميير شابيتر لا ميثود موريس، دوزيام شابيتر لونغاج اس كيو ال، تروازيام شابيتر او ار بي سيستيم، اي لا ديرنيير شابيتر بلوكشين تكنولوجي. قبل ما نبداو في الكور ديالنا نشوفو كل شابيتر اش كتهضر. بالنسبه لا ميثود موريس غادي نشوفو كيفاش كنكريو بها دي باز دوني. كاين دي زيتاب كندوزو منهم اللي هما بحال ام سي دي الام ال دي والام بي دي. هادشي كامل غنشوفوه في الكور اليوم. كاين لونغاج اس كيو ال. هاد اللونغاج هادي كتمكننا باش كنقراو لي دوني اللي عندي في هاد لا باز دوني وكنقدروا موديفيو هاد لي دوني اللي عندنا. كاين لا تروازيام شابيتر اللي هو الاو ار بي سيستيم. غادي نشوف واحد لابليكاسيون اللي اسمها اودو. هاد لابليكاسيون هادي كتقدر كتجيري لا توتاليتي ديال لي فونكسيون ديال لونتربريز. لا كونطابيليتي، الار اش، جيستيون ستوك، الوغ كتجيري لي فونكسيون كاملين ديال لونتربريز. وكاين لا ديرنيير شابيتر بلوكشين تكنولوجي. غنشوف واحد التكنولوجيا جديده من بعد نهضروا عليها. بالنسبه للحصه ديال اليوم غادي نشوفوا فيها لا بروميير شابيتر اللي هي لا ميثود موريس. هاد الحصه هادي غادي تكون فيها واحد بريزونطاسيون ديال هاد لا ميثود. غادي نشوفوا شنو هو ان سيستيم دانفورماسيون، وغادي نشوفوا كيفاش كنكريو هاد السيستيم دانفورماسيون، وغادي نشوفوا دي زيكزيرسيس في الاخر. غادي نبداو بون بريزونطاسيون ديال لا ميثود موريس. لا ميثود موريس شنو هي واحد لا ميثود دو كونسيبسيون دو ديفلوبمون دو رياليزاسيون دو بروجي انفورماتيك. لو بوت دو سيت ميثود est d'arriver à concevoir un système d'information. Alors l'objectif ديال هاد لا ميثود هادي هي كنكريو بها واحد سيستيم دانفورماسيون اوتوماتيزي. شنو هو السيستيم دانفورماسيون؟ باغ اكزومبل عندي واحد لونتربريز نقدر نقسمها على 3 سيستيم. كاين سيستيم بيلوتاج، سيستيم دانفورماسيون، سيستيم اوبيراسيونيل. شنو هو سيستيم بيلوتاج؟ سيستيم بيلوتاج هما كيكون فيه الناس اللي كياخذوا لي ديسيزيون في لونتربريز. بحال بي دي جي، بحال لي ديريكتور اللي عندي في لونتربريز، ديريكتور كوميرسيال، فينونسيير اكسيتيرا. هادو من الناس اللي كياخذوا لي ديسيزيون كيكونوا في السيستيم بيلوتاج، هما اللي بيلوتيو لونتربريز ديالنا. كاين سيستيم دانفورماسيون واحد لونسوم ديال لي ريسورس بحال لي ماتيريال، لوجيسيال، بيرسونيل او لي دوني. الدور ديالو هو يغروبي ويكوليكتي ويغروبي هاد لي دوني وديفيزيون على لي زوتر سيستيم. كاين سيستيم اوبيراسيونيل اللي هما اللي كيكون فيه لي زوبيراتور اللي كيبرودويو ولا كيعملوا ترانسفورماسيون ديال البرودوي ديال لا ماتير بروميير من برودوي فين. هادي كيكون في السيستيم اوبيراسيونيل. حنا دابا غادي نشوفوا شنو هو سيستيم دانفورماسيون. سيستيم دانفورماسيون قلنا واحد لونسوم ديال لي ريسورس matériel, logiciel, personnel, données qui permettent de collecter, regrouper, classifier, traiter ou diffuser de l'information dans un environnement donné. Alors qu'on a un système d'information شنو هو بحال شي صيغه الوصف ما بين لو سيستيم دو بيلوتاج سيستيم اوبيراسيونيل. هو اللي كيوصل لانفورماسيون من عند السيستيم بيلوتاج السيستيم اوبيراسيونيل. هاد لي زانفورماسيون اللي عندي في هاد السيستيم دانفورماسيون في الاول كنا كنخدموا غير بالورق. الوغ هاد لي دوني هادو كانوا غير في الورق وهادي. الوغ خصنا دابا نرجعوا هاد السيستيم دانفورماسيون انفورماتيزي. خصنا شي لوجيسيال اللي كيقدر يجري لنا هاد لي دوني اللي عندنا كاملين في هاد السيستيم دانفورماسيون. هنا جاست الدور ديال هاد لا ميثود اللي هي لا ميثود موريس. كيفاش كنكريو هاد السيستيم دانفورماسيون انفورماتيزي ولا اوتوماتيزي؟ كاينين دي زيتاب كندوزو منهم ضروري خصنا نحترموهم. اول ايتاب كنديفينيو لو بوزوان ديالنا. علاش غنكريو هاد السيستيم دانفورماسيون اولا هاد لا باز دوني علاش غنكريوها؟ شنو هو لو بوت ديالها؟ شنو غنجيريو بها؟ واش غنجيريو بها لي كوموند، غنجيريو بها ستوك، غنجيريو بها لي بيرسونيل ولا شي حاجه؟ ضروري خصنا لو بوزوان. هذا كيتسمى لو بوزوان. موراها كندوزو ليطاب اللي موراها اللي هو لو موديل كونسيبسيونيل دو دوني. هنا كنشيماتيزي لو بوزوان ديالي. الوغ كنرجعو سي فورم دون ريبريزونطاسيون غرافيك فهاد ليطاب هادي. كندوزو ليطاب اللي موراها اللي هو لو موديل لوجيك دو دوني. كنعمل دي ليزون لوجيك اونتر هاد لي ريبريزونطاسيون اللي عملتهم. موراها اخر ايطاب اللي كتجينا هي لو موديل فيزيك دو دوني اللي هو الام بي دي. هنا كنكونوا كرينا واحد سيستيم دانفورماسيون اوتوماتيزي. بالنسبه ليكسبرسيون دو بوزوان باغ اكزومبل عندي قالنا هنايا créer le MCD اللي هو le modèle conceptuel de données de besoin suivant.
étudiant s'inscrit dans niveau. هنايا لو بوزوان ديالنا هو نجيريو لي انسكريبسيون ديال لي زيتيديون في لافاك باغ اكزومبل. ملي كيجيو يتسجلوا لي زيتيديون في لافاك كيدخلوا للسيت. هاد السيت كيدخلوا لي زانفورماسيون ديالهم ولا لي كوردوني ديالهم. هاد لي كوردوني ولا لي زانفورماسيون فين كيمشيو لواحد باز دوني. الوغ هاد لا باز دوني ملي كريوها بهاد لا ميثود هادي اللي هي لا ميثود موريس. الوغ لو بوزوان اللي كان عندهم هما يجيريو هاد لي انسكريبسيون ديال لي زيتيديون. الوغ هذا هو بوزوان ديالي. كندوزو للدوزيام ايتاب اللي هي الام سي دي. قلنا الام سي دي هي واحد ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لو بوزوان ديالي. هاد الريبريزونطاسيون غرافيك ضروري خصهم يكونوا فيها ضرب هاد الحاجات. اول حاجه لي زونتيتي لي بروبريتي لي ريلاسيون و لي كارديناليتي. الا ما كانوش عندي هاد 4 ديال لي زيليمون الوغ هنا كيكون باقي ما ساليتش الام سي دي ديالي. ضروري خصو يكون فيها 4 ديال لي زيليمون. نبداو بالليليمون الاولاني اللي هو لونتيتي. لونتيتي شنو هي واحد لوبجي اللي كيكون عندي في لا باز دوني. باغ اكزومبل رجعوا ليكزومبل ديالنا اللي قبل ليتيديون سانسكري دون نيفو. الوغ هنا لوبجي هو ليتيديون. علاش ليتيديون نقدر نعملو في واحد الطابلو ونقدر ندخل لي كوردوني ديال ليتيديون كاملين في ميم طابلو. ماشي فحال ليتيديون والنيفو. ليتيديون والنيفو نقدرش ندخل لي كوردوني ديالهم بجوج بيهم في طابلو واحد. انا نعطيكم اكزومبل اخر. لي زارتيكل لي برودوي نقدر نغروبيهم في نفس الطابلو ونقدر نسميه ارتيكل حيت عندهم نفس لي كوردوني. ماشي فحال لي زارتيكل ولي كليون. لي زارتيكل لي كليون ما عندوش لي كوردوني. كليون عنده لو نو برينو لادريس ولكن لارتيكل لا. الوغ هنا ما نقدرش نعملو في نفس لونتيتي كنرمزو لها بهاد الجدول هذا. شاك اونتيتي كيكون فيها عندها دي كاركتيرستيك اللي هما لي كوردوني اللي شفناهم لو نو برينو لادريس تليفون اكسيتيرا. شاك اونتيتي كيكون عندها هاد لي كاركتيرستيك ولا لي بروبريتي كيتسموا لي بروبريتي. باغ اكزومبل كليون شنو هما لي كوردوني ديالو ولا لي بروبريتي ديالو هو لو نو برينو لادريس تليفون اكسيتيرا. هادو هما كيتسموا لي بروبريتي. ولكن نقدروا نجبروا في هاد لا باز دوني ديالنا ولا فهاد لونتيتي هادي ولا فهاد لا باز دوني ديالنا ديال كليون نقدروا نجبروا فيها جوج ديال لي كليون عندهم نفس الاسم. كنقدروا نجبروها نفس الاسم ونفس لو نو برينو فحال. الوغ كيفاش غنميزو ما بين كليان هذا وكليان هذا هما عندهم نفس الاسم؟ الوغ خصنا واحد ليدونتيفيون باغ اكزومبل هو سي ان ولا سي ان او ديال لي زيتيديون ولا هذا كيتسمى ايدونتيفيون. هاد ليدونتيفيون كيكون ديال كليان. ما يقدرش يكون شي كليان وكليان اخر عندهم نفس سي ان باغ اكزومبل. الوغ كيتسمى هذاك ليدونتيفيون. كنرمزو له باي دي اونتيتي 1 اي دي كليون ولا اي دي برودوي ولا اي دي اتيديون. عاد كيجيو موراها لي بروبريتير اخرين لو نو برينو لادريس تليفون اكسيتيرا. دو كيتسموا لي بروبريتي اولا لي كاركتيرستيك. دابا ملي كنحددوا هاد لي زونتيتي خصنا كنشوفوا دي ريلاسيون بيناتهم. واش كاين شي ريلاسيون ما بين هاد لونتيتي ولونتيتي؟ ما يمكنش تكون عندي شي ام سي دي فيها دي زونتيتي ما عندها حتى شي ريلاسيون مع شي اونتيتي اخرى. هذه كتسمى ريلاسيون ولا اسوسياسيون على حسب. باغ اكزومبل عندي دو زونتيتي 1 et اونتيتي 2. كتكون ضروري عندها واحد الريلاسيون ما بين هاد لي دو زونتيتي. كنرمزوا لها بهاد الشكل هذا اللي هي ريلاسيون ولا اسوسياسيون. حنا غنشوفوا من بعد شنو الفرق ما بين ريلاسيون و اسوسياسيون في دي زيكزامبل. باغ اكزومبل نرجعوا ليكزومبل ديالنا اللي قبل. قال لك créer le MCD le modèle conceptuel de données de besoin suivant étudiant s'inscrit dans niveau. alors قلنا كندوزو دي زيتاب. ضروري هاد لي زيليمون خصهم يكونوا كاملين 4 بهم خصهم يكونوا حاضرين في هاد الام سي دي. عاد كنكونوا كريينا الام سي دي ديالنا. هنا قال لك ليتيديون سانسكري دون نيفو. اول حاجه كنحددوا لي زونتيتي. شنو هما لي زونتيتي في هذا البوزوان هذا؟ الوغ هنايا باين لي زونتيتي اللي هما ليتيديون وكاينه النيفو. هاد ليتيديون قلنا ضروري ليتيديون خصو يكون عنده ليدونتيفيون اي دي اللي هو سي ان او باغ اكزومبل كيتسمى الاي دي.
كيكون بدل على لي زيتيديون اخرين باش نقدروا نفرقوا ما بين لي زيتيديون. عاد كيجيو لي بروبريتي اخرين اللي هما لو نو برينون لادريس تليفون. كاين قلنا لونتيتي اخرى اللي هو النيفو. النيفو اي دي نيفو، لو نون ديال النيفو اكسيتيرا. وعاد كنشوفوا الغولاسيون ما بين étudiant au niveau. شنو هي الغولاسيون ما بين étudiant و niveau؟ راه باين غير بزوان ديالنا. قال لك l'étudiant s'inscrit dans niveau. الوغ الغولاسيون ديالنا هي l'étudiant كيبغي خصو يتسجل في النيفو. الوغ هذيك هي الغولاسيون ديالنا اللي هي انسكري. دابا غادي نشوفوا لي كارديناتي اللي هو اخر اليمون. نبقى في ليكزومبل ديالنا هما اللي هو l'étudiant inscrit dans niveau. شنو هما لي كارديناتي؟ لي كارديناتي هو لو نومبر ديال لي غولاسيون اللي كاين ما بين هاد لي زونتيتي. لو نومبر ديال لي كارديناتي اللي كاين لو نومبر ديال لي غولاسيون اللي كاين ما بين هاد. دابا غادي نشوفوا لي كارديناليتي. شنو هما لي كارديناليتي؟ لي كارديناليتي هو لو نومبر اللي كاين ما بين لو نومبر ديال لي غولاسيون اللي كاين ما بين هاد لي زونتيتي. باغ اكزومبل لونتيتي ايتيديون نيفو، شحال ديال لي غولاسيون يقدروا يكونوا. هي كاينه غولاسيون انسكري، ولكن شحال يقدروا يكونوا او مينيموم او ماكسيموم. شحال يقدر يتسجل من مره. دابا ديال غولاسيون، ولكن شحال يقدر يتسجل من مره او مينيموم او ماكسيموم. هذه كتسمى لي كارديناليتي. كنوصلوا هنايا كنرمزوا لها بهذا الشكل هذا اللي هو المين والماكس. المين ضروري كنعملوا فيه دائما، كنعملوا فيه يا اما زيرو يعني ما كاين حتى شي غولاسيون، يا اما واحد على الاقل واحد الغولاسيون. الماكس على الاقل واحد الغولاسيون، او لا ما يمكنش تكون عندي زيرو، حيت ما يمكنش يكون عندي زيرو في الماكس. الا كانت عندي زيرو في الماكس يعني ما عندي حتى شي غولاسيون. يقدر يكون عندي بليزيور غولاسيون يعني ان. دونك هنايا اربعه ديال الحالات يقدروا يكونوا عندي يا اما زيرو واحد، اولا زيرو ان، ولا واحد واحد، ولا واحد ان. هادو اربعه ديال الحالات ديال لي كارديناتي نقدروا نجبروهم. فهاد ليكزارسيس هذا كيفاش نحددوا لي كارديناتي ديال ليتيديون او النيفو. لي كارديناتي ديال ليتيديون كنزلوا واحده حدا النيفو، ولي كارديناتي ديال النيفو كنزلوا واحده ليتيديون. نبداو بلي كارديناتي ديال ليتيديون. كيفاش كنحددوا لي كارديناتي ديال ليتيديون؟ كنطرحوا واحد لا كيسيون اللي هو ليتيديون شحال من مره يقدر يتسجل في واحد في النيفو. الوغ ليتيديون عندي واحد ليتيديون شحال من نيفو يقدر يتسجل فيهم. الوغ او مينيموم يقدر يتسجل في واحد النيفو، ماشي يقدر ما يتسجلش شي مره. الا ما تسجلش شي مره ما كيتسماش ايتيديون. الوغ خص ضروري يتسجل في على الاقل واحد النيفو. الوغ هنايا نعملو في المين واحد. الماكس شحال؟ هاد ليتيديون شحال من نيفو يقدر يتسجل فيهم. في لافاك باغ اكزومبل عندي 3 نيفو، ليسونس ماستر دكتوراه. الوغ واش يقدر يتسجل في ليسونس وماستر او ميم طون؟ دونك ما يمكنش. الوغ على الاقل يقدر يتسجل في واحد النيفو، وعلى الاكثر يقدر يتسجل في واحد النيفو. الوغ هنايا في هاد الحاله هادي واحد. بالنسبه للنيفو، النيفو كنطرحوا ثاني لا كيسيون. النيفو شحال من ايتيديون يقدر يتسجل فيه؟ او مينيموم زيرو. الا عملنا زيرو يعني ما يتسجل حتى شي واحد، يعني ما علاش غنفتحوا حنا هذيك النيفو هو ما يتسجل فيه حتى شي واحد. دونك او مينيموم خصو يكون فيه واحد ليتيديون. او ماكسيموم شحال ديال لي زيتيديون يقدروا يتسجلوا في ليسونس باغ اكزومبل بليزيور. الوغ كنعملوا هذا هو الام سي دي ديال هذا ليكزارسيس، ديال هذا ليكزومبل اللي عندنا. حددنا اول حاجه لي زونتيتي، عمرنا لي بروبريتي، شفنا الغولاسيون ما بين هاد لي زونتيتي، وعمرنا لي كارديناليتي. نشوفوا ليكزومبل الثاني. قال لك créer le MCD, le modèle conceptuel de données de besoins suivants. Client commande 10 articles. Donc اول ايتاب هذا هو البزوان ديالنا. اول ايتاب خصنا نخرجوا هما لي زونتيتي. لي زونتيتي في هذه الحاله راه باينين اللي هما كليون او لي زارتيكل. الوغ مور لي زونتيتي كنحددوا لي بروبريتي. اهم بروبريتي عندي هو الاي دي، اخرين ماشي ضروري نكتبهم. دونك اول حاجه خصك تكتب الاي دي كليون، لو نون برينون لادريس اكسيتيرا. لارتيكل اولا لونتيتي ارتيكل حتى هي خصها يكون عندها اي دي ارتيكل.
اي دي ارتيكل، وكنحددو موراها لي لا غولاسيون ما بين هاد الكليون ارتيكل شنو هي كوموند. الوغ الكليون كيكوموندي دي زارتيكل، الوغ كوموندي. في هاد الحاله هادي هاد الغولاسيون تقدر تكون فيها دي بروبريتي. فحالاش كوموند راه تقدر تكون فيها لا كونتيتي، لو بري، لا دات، بزاف ديال الحاجات. الوغ هنايا نقدروا نزيدوا هاد لي بروبريتي هنايا، وما كتبقاش اسمها غولاسيون. في هاد الحاله هادي كترجع اسمها اسوسياسيون، وكنرمزوا لها بهذا الشكل هذا. او اسوسياسيون غولاسيون هذا هو الفرق الوحيد بيناتهم. غولاسيون ما كيكونش فيها لي بروبريتي، لاسوسياسيون كيكون فيها لي بروبريتي. اخر ايتاب اللي هما لي كارديناليتي. لي كارديناليتي ديال لارتيكل ديال كليون. نبداو بالكليون. قلنا كنطرحوا لا كيسيون ديالنا هو كليون شحال يقدر يكوموندي من ارتيكل. الوغ الا عملنا زيرو يعني يقدر يكوموندي حتى شي ارتيكل، ديك الساعه ما كيتسماش كليون ديك عندي. دونك علاش غندخلو انا في لاباز دوني هو ماشي كليون؟ دونك ضروري خصو يكوموندي على الاقل واحد لارتيكل. من انا من الواحد الماكس شحال كليون شحال يقدر يكوموندي من ارتيكل؟ يقدر يكوموندي واحد ولا يقدر يكوموندي بزاف اللي هما ان. دونك هنايا واحد ان لارتيكل. دابا نشوفوا لي كارديناليتي ديال لارتيكل. كارديناليتي ديال لارتيكل كنطرحوا لا كيسيون هاد لارتيكل هادي شحال من كليان يقدر يكومونديها. الوغ عندي واحد لارتيكل في الستوك، شحال من كليان يقدر يكومونديها؟ يقدر يكومونديها حتى شي كليان. الوغ هنايا زيرو، يقدر يكومونديها بزاف، يقدر يكومونديوها بزاف ديال لي كليون. دونك هنايا ان. لي كارديناليتي ديال كليون هي واحد ان. قلنا واحد علاش؟ حيتاش يقدر يكوموندي على الاقل واحد لارتيكل، يقدر يكوموندي بليزيور ارتيكل. وهاد لارتيكل عندي يقدر يكومونديها، يقدر ما يكومونديها حتى شي كليان اللي هي زيرو، يقدر يكومونديها بليزيور كليون اللي هما ان. هذا هو الام سي دي ديال دوزيام اكزومبل. شوف واحد ليكزومبل اخر ولا واحد ليكزارسيس. قال لك créer le MCD pour transformer le MCD en un PD de besoin suivant. Gestion des commandes clients, sachant que. Alors هنايا عطينا دي ريغل ولا دي كونديسيون. فهاد الحاله هادي راه كيسهل علينا بزاف ديال الحاجات خلينا نشوفوهم. في الامتحان راه ماشي ضروري كيعطيونا غير بزون فحال هيدا جيستيون دي كوموند كليون، يقدر يعطينا دي ريغل ولا دي كونديسيون. فحالاش؟ قالك sachant que un client doit au moins régler une facture. alors هنايا كليان على الاقل خصو يريغلي واحد لا فاكتور. Deuxième règle, une facture peut être réglée plusieurs fois. La facture doit être plusieurs fois. Une facture doit contenir au moins un article. Mais quand je suis la facture, on fait un article. C'est un article. Quatrième règle, un article peut être contenu dans plusieurs factures. Il peut y avoir un article, il peut y avoir plusieurs factures. أول étape قلنا هو كنحددوا les entités. موراها les propriétés, les relations. اخر حاجه les cardinalités. غنبداو بلي زونتيتي. قالك ان كليون دوا او موا ريغلي اون فاكتور. ملي كيعطيونا هاد لي كونديسيون راه كيسهل علينا نخرجوا لي زونتيتي غير من هاد لي ريغل هادو. قالك ان كليون دوا او موا ريغلي اون فاكتور. الوغ لونتيتي الاولى عندي كليون، لونتيتي الثانيه فاكتور. دوزيام ريغل، اون فاكتور peut être réglée plusieurs fois. هنايا ما عندي حتى شي اونتيتي جديده. une facture doit contenir au moins un article. alors هنايا عندي واحد لونتيتي جديده اللي هي article. quatrième règle, un article peut être contenu dans plusieurs factures. alors راه باينين هنا لي زونتيتي شنو هما: client, facture et article. دابا نزلنا لي زونتيتي، خصنا ليطاب لي موراها اللي هما لي غولاسيون. ما يمكنش تكون عندي شي اونتيتي ما عندها حتى شي غولاسيون مع شي اونتيتي اخرى، او مو خصو تكون عندها واحد الغولاسيون مع شي اونتيتي اخرى. الو كليان مع لا فاكتور راه عندها غولاسيون ولكن ما عندوش غولاسيون مع لارتيكل ديريكتومون. الو هنايا كليون دوا او موا ريغلي اون فاكتور. الو هنايا لا نسينا ما نزلناش لي بروبريتي. قلنا ان بروبريتي عندنا هما الاي دي، وعاد كيجيو لي بروبريتي اخرين: اي دي كليون، اي دي فاكتور، اي دي ارتيكل. موراها لي غولاسيون.
الغولاسيون ما بين كليون ولا فاكتور هي ريغلومون او لا ريغلي. دونك كليون كي ريغلي اون فاكتور. الغولاسيون ما بين فاكتور و ارتيكل هي كونتونير. الوغ حددنا لي دو غولاسيون اللي عندنا في هاد ليكزارسيس. اخر ايتاب اللي هما لي كارديناليتي، ودي اهم ايتاب. غنبداو لي كارديناليتي ديال كليون غنزلوها حدا لا فاكتور. كليون مع فاكتور. كنطرحو دائما لا كيسيون، كليون شحال يقدر يريغلي من فاكتور. وملي كطرح لا كيسيون كترجع عندك لي ريغل، راه كيعطيونا لي ريغل، الوغ كنجاوبهم لي ريغل. كليون شحال من فاكتور يقدر يريغليها. او موا قال لك هنايا او موا اون فاكتور، الوغ على الاقل يقدر يريغلي واحد لا فاكتور. الوغ او موا نعملو هنايا واحد. وماكس شحال يقدر يريغلي من فاكتور. دونك باينه يقدر يريغلي بليزيور فاكتور، واحد كليون يقدر يريغلي بليزيور فاكتور اللي هو واحد ان. نشوفو لا فاكتور مع كليون. كنطرحو لا كيسيون عاوتاني، هاد لا فاكتور شحال يقدر يريغليها من كليون. او موا يقدر ما يريغليها حتى شي واحد، يقدر ما تخلصش هاد لا فاكتور. دونك هنايا زيرو، يقدر يخلصها واحد كليون اولا بليزيور كليون. علاش؟ حيت قال لك هنايا في ريغل دوزيام ريغل اون فاكتور بوتيت ريغلي بليزيور فوا، الوغ زيرو ان. بالنسبه لا فاكتور مع لارتيكل كنطرحو لا كيسيون اخر. لا فاكتور شحال يقدر يكون فيها من ارتيكل. الوغ ميمكنش تكون عندي شي فاكتور ما فيها حتى شي ارتيكل، دونك هادي مكايناش. دونك ضروري خصو يكون فيها على الاقل واحد لارتيكل، ولا قالوها لنا في تروازيام ريغل. الوغ هنايا في المين غنعملو واحد. الماكس شحال ديال لي زارتيكل يقدروا يكونوا في واحد لا فاكتور، يقدر يكون بليزيور، الوغ ان. نشوفوا دابا لارتيكل. هاد لارتيكل شحال من فاكتور يقدر يكون فيها. عندي واحد لارتيكل في ستوك، شحال من فاكتور يقدر يكون في هاد لارتيكل في هاد لا فاكتور. الوغ يقدر هاد لا فاكتور ما تتباعش، الوغ ما عتبان حتى فشي فاكتور. هاد لارتيكل ما تتباعش، الوغ ما عتبان حتى فشي فاكتور. الوغ هنايا زيرو في المين. يقدر تبان في بليزيور فاكتور، ساج ما قالنا في كاتريام règle. Un article peut être contenu dans plusieurs factures. Alors on est à 0 n. هذا هو الام سي دي ديال هاد ليكزارسيس. exercice قال لك créer le MCD pour transformer le MCD en PD de besoins suivants. Gestion d'un hôtel, sachant que alors on a des règles. Un client doit au moins réserver une chambre. Alors on a un client doit se réserver au moins une chambre. Une chambre peut être réservée plusieurs fois. Alors la chambre تقدر تريزيرفا plusieurs fois. Une chambre doit se trouve dans son seul hôtel. دونك ما يمكنش شي chambre تقدر تكون في deux hôtels par exemple. هادي ماشي لوجيك. Un hôtel peut contenir plusieurs chambres. Alors l'hôtel يقدر يكون فيه plusieurs chambres. قلنا اول ايتاب كنحددو les entités موراها les propriétés, les relations associations, les cardinalités. اول حاجه قلنا هما les entités. Un client doit au moins réserver une chambre. Alors les entités اللي عندي هنايا هما client et chambre، حتى هما اللي كيتعاودوا بزاف. alors هما اللي كنقدروا regrouper les coordonnées ديالهم في même tableau. Deuxième règle, une chambre peut être réservée plusieurs fois. Alors ما عندها شي entité جديده هنايا. Une chambre doit se trouve dans son seul hôtel. Alors l'hôtel ça va entité. Un hôtel doit contenir plusieurs chambres. Alors هنايا trois entités اللي هما client, chambre et hôtel. قلنا l'étape اللي موراها كنعمروا les propriétés. اهم بروبريتي واول بروبريتي لايدي ايدي كليون، وعاد لي بروبريتي اللي كيجيو معاه ايدي شومبر ايدي اوتيل. موراها كنحددوا لي غولاسيون ما بين كليون و شومبر هي ريزيرفاسيون. الوغ كليون ريزيرفي اون شومبر. هاد الريزيرفاسيون تقدر تكون فيها دي بروبريتي، الوغ كتسمى هنايا كتسمى اسوسياسيون ماشي غولاسيون، ولكن هو بحال اسوسياسيون بحال غولاسيون. الفرق الوحيد بيناتهم هما لاسوسياسيون كتكون عندها دي بروبريتي، ما كتكونش عندها الاي دي. الشومبر مع لوتيل كونتونير.
الوغ هادو هما لي غولاسيوني عندي في هاد الحاله هادي. اخر ايطاب اللي هما لي كارديناليتي. لي كارديناليتي كنجاوبو عليهم ولا كنعمروهم ب اترافير كنجاوبو على لا كيسيون. لي كيسيون اللي كنطرحو خصنا ضروري نعرفو كيفاش كنطرحو لا كيسيون. في هاد الحاله هادي لي كارديناليتي ديال كليون غنزلو واحد شومبر. كليون شحال من مره يقدر يريزيرفي لي شومبر. الوغ هنا يقدر يريزيرفي او موا اون شومبر. علاش هما قالوا لنا في الغير الاولانيه وما يمكنش يكون عندي شي كليان وما يريزيرفي حتى شي شومبر ما يتسماش كليون دونك ما ندخلوش هنايا في لا باز دوني ديالنا. دونك هنايا واحد هاد كليان شحال من مره يقدر يريزيرفي من شومبر. شحال من شومبر يقدر يريزيرفي. هنا قال لك اون شومبر دوا peut-être réservé plusieurs fois. Alors chambre تقدر تريزيرفا plusieurs fois même كليون. هنايا الوغ واحد ان الشومبر. هاد الشومبر هادي شحال من كليون يقدر يريزيرفيها او موا. عندي واحد لا شومبر في لوطيل ديالي. واش ضروري خصو يريزيرفيها شي واحد؟ يقدر ما يريزيرفيها حتى شي واحد. دونك هنايا زيرو. يقدر يريزيرفيها plusieurs كليون. هنا قالوا لنا في دوزيام ريغل une chambre peut être réservée plusieurs fois. alors on a 0 n. نشوفوا لي كارديناليتي ديال الشومبر عاوتاني ولكن الريلاسيون ديال مع لوطيل. الشومبر افيك لوطيل. chambre قالك une chambre doit se trouve dans ce hôtel. هاد الشومبر هادي شحال من اوتيل يقدر يكون فيها شحال من اوتيل نجبرو هاد لا شومبر هادي. دونك نقدروا نجبروها في واحد لوطيل. نقدروش تكون عندي شي شومبر حتى في شي اوتيل. واحد وشحال من او مينيموم واحد او ماكسيموم شحال ديال لي زوتيل نقدروا نجبروا فيها هاد الشومبر هادي اللي كنهضروا عليها حنايا. دونك هنايا واحد. دونك ميمكنش تكون واحد لا شومبر. هاي قال لك كاتريام ريغل ان اوتيل بو كونتينير بليزيور شومبر. نو دوزيام troisième règle, une chambre doit se trouver dans seul hôtel. Donc ما نقدروش نجبروها في شي اوتيل اخر. الوغ هنايا واحد لوطيل شحال من شومبر يقدر يكون فيه. دونك ما يمكنش شي اوتيل ما تكون فيها حتى شي شومبر. دونك هنايا او مينيموم واحد او ماكسيموم شحال ديال لي شومبر يقدروا يكونوا فيه. هنا قال لك ان اوتيل بو كونتينير بليزيور شومبر. يقدروا يكونوا فيه بزاف ديال لي شومبر. الوغ هنايا واحد ان. دابا غادي نشوفوا كيفاش كندوزو من الام سي دي ام بي دي. كنا شفنا كيفاش كنكرييو لو موديل كونسيبسيون دو دوني اللي هو الام سي دي. دابا كيفاش غندوزو من الام سي دي ام بي دي. هنايا ما نعملوش الام ال دي حيت غندوزونيش الام بي دي. شنو الام بي دي؟ الام بي دي هو لو موديل لوجيك دو دوني. هنا لو موديل فيزيك دو دوني. هنا كيكونوا كريينا لا باز دوني ديالنا. الوغ كيبقى خصنا غير نعمرو لي دوني ندخلو لي دوني في هاد لا باز دوني ديالنا. كيفاش كندوزو من الام سي دي ام بي دي؟ فالام بي دي لي زونتيتي كيرجعوا دي طابل. لي زونتيتي كيرجعوا دي طابل حيت لا باز دوني غير لونسوم ديال لي طابل والسلام. ما فيهاش شي حاجه اللي معقده. لوغ فيها غير دي طابلو و لي الاي دي ديال شاك اونتيتي كيرجع اسمو لو كلي بريمير. علاش كلي بريمير؟ باغ اكزومبل عندي اونتيتي كليون كيكون اول بروبريتي ديالها هو الاي دي كليون. هنايا هذا كيتسمى كلي بريمير حيت هو اول كلي اللي كنهضروا عليه في شاك طابل. باساج دو ام سي دي او ام بي دي. قلنا ليدونتيفيون ديال شاك اونتيتي كيرجع هو لو كلي بريمير كنرمزو له بي كا. لونتيتي كيرجع طابل. و كنشوفوا قبل ما كندوزو من الام سي دي ام بي دي كنشوفوا شمن ريغل اللي عندنا. دونك هنا عندنا 3 ريغل. واحد ان. شنو هاد لي ريغل هادو؟ باغ اكزومبل لا بروميير ريغل واحد شنو كتعني ان لو ماكس ديال لا بروميير اونتيتي ديال لي كارديناليتي ديال بروميير اونتيتي هو واحد. والماكس ديال الكارديناليتي ديال الدوزيام اونتيتي هي واحد. فحالاش باغ اكزومبل عندي هاد لي دو اونتيتي عندي ريلاسيون بيناتهم وعندي لي كارديناليتي. الا لاحظتوا معنا هنايا لي كارديناليتي ديال اونتيتي 1 و لي كارديناليتي ديال اونتيتي 2 بجوج بيهم فيهم واحد. الوغ هنايا هادي هي لا بروميير ريغل اللي هي واحد.
الوغ ملي كنهضروا على لا بروميير ريغل واحد واحد، يعني ان لي دو زونتيتي عندهم في الماكس ديال لي كارديناليتي ديالهم واحد واحد. كيفاش كندوزو من الام سي دي للام بي دي في هاد لوكا هادي؟ ملي كتكون عندي واحد واحد، قلنا اول حاجه لي كلي بريمير كيرجعوا هما لي لاي دي كيرجع هو كلي بريمير، ولي زونتيتي كيرجعوا اسمهم دي طابل، مكيبقاوش يسموا لي زونتيتي. واخا انا نكتب انا هنا اونتيتي، ولكن هذه كتسمى هنا دابا طابل. الاي دي كيرجع هو لونتيت، هو لو كلي بريمير. لي غولاسيون و لي اسوسياسيون ما كيبقاوش عندي، الوغ كيتاليمينو، ما كيبقاوش عندي لي غولاسيون و لي اسوسياسيون، كيبقاو عندي غير فلاش. هاد لي فلاش حنا غنشوفو كيفاش كنعملو لهم. من باساج من ام سي دي ل ام بي دي قلنا لي كلي بريمير ديال الطابل هو لاي دي. اي دي اونتيتي 1 هو كلي بريمير ديال لونتيتي 1 ولا ديال لا دوزيام طابلو. كيفاش كندوزو من ام سي دي ام بي دي هنايا؟ كننزلو لي كلي بريمير ديال اونتيتي 1 في الطابلو ديال اونتيتي 2، وكيرجع هو كلي اترونجير اف كا. هذيك هي كلي اترونجير، يعني ان كلي بريمير ديال اونتيتي 1 رجع هو كلي اترونجير ديال لونتيتي 2. علاش؟ حيت هو جا من اونتيتي اخرى كيتسمى كلي اترونجير. الوغ كنرمزو لا بي كا اف كا. و اونتيتي 2 حتى هي كتمشي عند لونتيتي 1، كيرجع هو لو كلي اترونجير ديال لونتيتي 1. و كنزلو هاد لي فلاش هادو. الوغ هادي هي لا بروميير ريغل. بوغ لا دوزيام ريغل اللي هي واحد ان، دابا معروفه شنو كتعني واحد ان، يعني لونتيتي 1 الماكس ديال الكارديناليتي ديالها هي واحد، لونتيتي 2 الماكس ديال الكارديناليتي ديالها هي ان، بحال هاد ليكزومبل هذا اللي عندنا هنايا. الوغ كيفاش غندوزو من ام سي دي ل ام بي دي في هاد لوكا ديال واحد ان؟ قلنا في لي زونتيتي كيرجعوا دي طابل في الام بي دي. الاي دي ديال شاك اونتيتي كيرجع هو كلي بريمير، اي لي غولاسيون اسوسياسيون ما كيبقاوش عندي، كيرجعوا غير دي فلاش. الوغ اونتيتي 1 عندنا اونتيتي 2 قلنا كيرجعوا هما دي طابل. الاي دي ديال اونتيتي 1 والاي دي ديال اونتيتي 2 رجع هو لو كلي بريمير، كنرمزو له بي كا، وعاد كنزلو لي كاركتيرستيك اخرين. و اي دي اونتيتي 2 رجع هو لو كلي بريمير ديال اونتيتي 2. فهاد الحاله هادي ديال واحد ان، ديال واحد ان ماشي فحال ديال واحد واحد، ما كيمشيوش لي كلي بريمير كيمشي عند لي كلي بريمير ديال اونتيتي 1 كيمشي عند لونتيتي 2، او لونتيتي 2 كيمشي عند لونتيتي 1. لا، غير واحد كلي بريمير اللي كيمشي عند لونتيتي اخر. باش كنعرفوا شكون اللي كيمشي عند اخر؟ اللي حداه ان هو اللي كيمشي عند واحد، اللي حداه ان هو اللي كيمشي عند واحد. اللي حداه ان في هذه الحاله هذه هو لونتيتي 2. الوغ كلي بريمير ديال لونتيتي 2 غيرجع هو كلي اترونجير ديال لونتيتي 1. الوغ كنزلوه في لونتيتي 1 كنعملوا هاد لا فليش هذه. هذه هي لا دوزيام ريغل. لا ديرنيير ريغل اللي عندي هي ان. هاد الحاله هذه كتكون عندي في الماكس ديال البروميير اونتيتي عندي ان، والماكس ديال دوزيام اونتيتي حتى هي ان، بحال هاد ليكزومبل اللي عندي هنايا دابا. اونتيتي 1 الماكس ديالها ان، ولونتيتي 2 الماكس ديالها هو ان. في هاد الحاله هادي كيفاش كندوزو من الام سي دي لام بي دي؟ هادي الحاله الوحيده اللي كتكون عندي الغولاسيون كترجع حتى هي طابل. قلنا لي زونتيتي كيرجعوا دي طابل، حتى الغولاسيون في هاد الحاله هادي كترجع الطابل حتى الغولاسيون. و لي زايدي كيرجعوا كلي بريمير، لي زونتيتي كيرجعوا دي طابل. الوغ لونتيتي 1 لونتيتي 2 الاي دي كيرجع هو كلي بريمير، اي دي ديال اونتيتي 2 كيرجع هو كلي بريمير. وقلنا لي لاسوسياسيون او لا غولاسيون حتى هي كترجع الطابل. وفي هذه الحاله هذه لي كلي بريمير ديال لونتيتي 1 و لونتيتي 2 كيمشيو لا طابل ديال غولاسيون او لا اسوسياسيون اللي عندي في هذه الحاله هذه. هذا هو الشيماتيزاسيون ديال الام بي دي ديال الام بي دي ديالنا في هذا لوكا ديال ان. ملي كتكون عندي لي كارديناليتي ديال لي دو اونتيتي الماكس ديالهم كيكون فيهم عندي ان. هادو هما لي 3
لي 3 ريغل اللي كاينين في الام بي دي، ما كاينش شي ثالثه، ما نقدروش نجبروا شي كا اخر. هادو هما لي 3 ريغل اللي كنقدروا نجبروهم. الوغ هنايا ملي غنجيو نعملوا نكريو واحد الام سي دي ونرجعوه ام بي دي، ضروري اول حاجه كنعمل الام سي دي خصو يكون صحيح. عاد كنشوفوا الام بي دي غير دي زيتاب راه باينين كيفاش كنعملوا. هنا كنكونوا سالينا الكور ديالنا. دونك اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه نزلوا في كومونتير. لا دوزيام فيديو غادي يكون فيه لا دوزيام شابيتر اللي هي اللونغاج اس كيو ال. ولكن قبل غادي نخدم معكم واحد ليكزارسيس اللي راه ديجا طاح في الامتحان، فيه الام سي دي والام بي دي. والسلام عليكم.